السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مستمعي الكرام، نتمنى ان شاء الله تكون احوالكم طيبة. فمرحبا بكم جميعا في قناة وصفات اليوكاب ومع وصفة جديدة. يلا ان شاء الله نبداو المقادير. فهي وصفة اللي هي لذيذة وسريعة. اذا هنا كيبان لكم عندي هنا الجزر خيزو قطعته هنا دواور صغار دي غونديل، اللي بغى يقطعو طريفات صغار يقطعو بحال بحال. وعندي هنا البطاطا اللي قطعتها طراف كبار. اذا عندي هنا الكفته. اذا هادو هو المكونات ساهلين، ثلاثه المكونات ديال هاد الوصفه. فبالنسبه للجزر هنا كيبان لكم جوج ديال الكاسخول. اذا هذه غادي نديرها تسلق، ندير الجزر ديالي غادي يتسلق في هاد الماء وشويه الملحه. وبالنسبه للبطاطس حتى هي غادي ندير هاد لا كاسخول هادي وغادي نديرها حتى هي تسلق مع شويه ديال الماء ما غيكونش كثير بزاف، غير اللي غيطيب لينا الجزر باش ما نخويش الماء باش يبقاو المنافع ديالو. ونفس الشيء بالنسبه للبطاطس درتها كبيره لان ندير بها اون بيغي. اذا هنا لا بيغي كنعرفوا دائما تيخص يكون البطاطا طراف كبار. هادشي اللي غادي ندير ومن بعد ان شاء الله هانتوما معايا في تتمه الوصفه. اذا مستمعي الكرام والجزر ديالي كيطيب مع البطاطس. اذا هنا غادي ناخذوا بابي كويسون. هذا غادي ناخذو غادي ندير منه جوج ديال الدوائر، وحده غادي نديرها لداخل بهذا الشكل هذا، والاخرى غادي نديرها من بعد نخدم بها. وعندي جوج ديال الاشرطه، عندي هاد الاشرطه غادي ندخلهم هنا. هذه نفس الطريقه اللي كنت درت لكم ديال لا سالاد بريستيج فاش كتجي بهذا الشكل هذا. اذا هنا غادي هنا باش يلصق لنا مزيان غادي ناخذ شويه ديال الزيت، هي الزيت الروميه، وغادي ندهنها مزيان هنا في الوسط وفي الجوانب باش هاد لو بابي هذا غادي يلصق مزيان وغادي يعاوني في المونتاج. اذا بهذا الشكل هذا. اذا هنا كنشوفوا اوب ها هو لصق. اذا ها غيبقى ليا شويه نعاود شويه في الجناب وغندير جوج الاشرطه. الشريط الاول وغندير الشريط الثاني. ديال الزيت كتساعد انها كتلصق بسرعه. اذا تلصقوا بهذا الشكل هذا. غتبقى ليا واحد الدائره غنحتاجها. فالدائره كما تيبان لكم هنا سهله، غير كنديرها بالبابي وكنحاول نطراسي على هذه الدائره هذه وتنقطع بالمقص حتى تكون عندي واحد الدائره ثانيه. بكل سهوله هي الدائره الثانيه. اذا كناخذها كنقطعها على كنطويها على النصف بهذا الشكل هذا، وغادي نعاود نطويها على 4 وغادي نعاود نطويها حتى تعطيني 8 ديال المثلثات بهذا الشكل هذا، وغادي نحلها مزيان. اذا الدائره اللي عطاتني هكا منين درتها هما كيبقاو مطراسين. اذا هنا غادي ناخذ مثلث، غادي نقطع مثلث ونخلي واحد، نبقى نقطع واحد ونخلي واحد حتى يتقطعوا 4 ويبقاو ليا 4 مطراسين بهذا الشكل هذا. اذا هاني حيدت واحد غادي نخلي الاخر، غادي نقز وغادي نمشي للاخر. هاد سميتو نحاولوا ما نمشيوش حتى الوسط باش ما يتقطعش لنا الورق، باش هذا يبقى مجموعين. هذوك اللي غيبقاو خصهم يبقاو مجموعين بهذا الشكل. اذا غادي نقطع ثالث وغادي نخلي هذا الاخر وغادي نقطع هذا، نقطع 4 ونخلي 4. ها هو غادي يعطيني هذا الشكل هذا اللي غادي نحتاج من بعد اللي غادي نخدم به في المونتاج في الاخير. اذا هانتوما مع الوصفه. البطاطس والجزر اذا نقربوا يطيبوا. اذا هنا غادي ندير الكفته ديالي نديرها في هذه المقله هذه، وراه فيها الملحه فيها شويه ديال البزار، ونحاولوا نفرتوها مزيان وغادي نديرها فوق النار تكون مجهده. وانا كنفتت فيها فرتتها خصها تجي مفرتته مزيان. غادي ندير فيها واحد شويه ديال الزبده. هنا الزبده دائما تكون واحد النوعيه
ممتازه، ما تكونش المارغرين. وغادي نتلاقاو ان شاء الله باش نديرو المونتاج ديال الاكله ديالنا السريعه ولذيذه واللي جميله في المنظر، لان قلنا المقادير كيكونوا، ولكن خصنا دائما التغيير، ما يكونوش نفس الشكل، ماشي دائما المرق. فان شاء الله هانتوما مع الوصفه. اذا من لابيغي ديالنا وجدات طابت بهذا الشكل هذا. اذا غادي نزيد لها شويه ديال الزبده، وغندير لها شويه ديال البزار من طبيعه الحال. اللي بغى يزيد شويه ديال الحليب باش كتكون طيبه وزوينه يزيدها، المهم هو اختياري. المهم غير هكذا، ممكن نخدمها مزيان بهاد البريسبيغي حتى كتولي ليس. اذا بالنسبه للجزر نفس الشيء، اذا هنا طاب، هنا ما بقاش فيه الماء. هنا غندير شويه د الملح، غنزيد غير شويه الا خصات. وهنا غادي ندير شويه ديال الزعتر دو تام، كيجي رائع في هذه الوصفه هذه. وغادي ندير شويه ديال البزار بطبيعه الحال، وغادي ندير شويه ديال البزار. ندير شويه عفوا. اذا ما غيبقى لنا الا نمونطيو هذا الكغاتان ديالنا ديال الجزر والبطاطس اللي غنصاوبو بالكفته. فالفران درتو انه يسخن، لان من بعد غادي ندوزها في الفران واحد قسمين على ما نصاوب الطبله، لان كلشي طايب. غنبدا اولا بالكفته، غادي نديرها هي الطبقه الاولى، وغادي نحاول انني نثبتها مزيان. اذا هنا كما تيبان لكم هاني ثبت الكفته. دابا غادي نزيد عليها الجزر، هو اللي غادي نزيد. اذا هنا نحطو واحد الطبقه ديال خيزو. اذا هنا من بعد ما ثبت هنا الجزر على الكفته، دابا غادي ندير البطاطا بهذا الشكل هذا. ندير واحد الطبقه اللي غتكون شويه سميكه بطبيعه الحال، وكنخدمها مزيان. اذا بهذا الشكل هذا كنثبتها، وكنجي لهاد الجناب حتى هما كندور عليهم باش كيجي داكشي لا فينيسيون، كتجي زويونه بزاف، تجي ملصه. هنا غادي يبقى لنا الدور ديال هاد المثلثات. دابا غادي نثبتهم هنا من فوق هاد البطاطس هادي، هاد الطبقه الاخيره اللي درت غادي نثبتهم، لان باقي غادي نزوق بهم. غندير واحد المونتاج لهاد الكراتان هذا. هاد الكراتان اصلا تيتسمى لو اشي بارمونتي، وقلت علاش ما نديروش غو فيزيتي يكون بهذا الشكل هذا باش نبدلو شويه على الكلاسيك. اذا هنا غادي نشدو هاد البلايص الخاويين هادو اللي فيهم بابي سوفيريزي، ما غاديش نقيسوهم بابي كويسون. غادي نمشيو لهادو اللي فيهم البطاطا، وغادي ندير هنا الجزر. نديرو بهذا الشكل هذا بسرعه. غادي نعمر هاد المثلثات بهذا الشكل. ملي كنزيد هاد المثلثات ديالي، اذا هنا كنثبتوهم على البطاطس بهذا الشكل هذا بشويه. وغادي نحيد هنا كيما وريتكم في هذيك لا سالاد غو فيزيتي، هذيك لا سالاد بريستيج عفوا، هذيك راه بحال تقريبا المونتاج غادي يساعدكم. غادي نخلي لكم الترابط ديال هذيك لا سالاد بريستيج باش تشوفوا كيفاش كنديروا هاد لي بابي، باش تجيكم سهله، باش اي حاجه بغيتو تبدعوا فيها تجيكم سهله. صافي كنحيدوا هاد البابي هذا، وغادي نكمل من طبيعه الحال. غادي نصاوب دابا البطاطا، غادي نزيدها باش تكون عندي في المستوى ديال الجزر. اذا هنا غادي ندخل واحد شويه ديال. اذا هنا ملي تندير هاد البطاطس كنصاوب هاد المثلثات من طبيعه الحال، خصهم يكونوا مقادين مزيان. كناخذ واحد السكين وتنحاول هاد الجناب هادو باش يجي هذا المونتاج يجي زويون بهذا الشكل هذا. وبالظهر ديال المعلقه فمن طبيعه الحال كنحاول نلص مزيان باش كيجي داكشي زويون. وهنا في الوسط بان لكم بان درت شويه ديال البطاطا حتى هي باش ما يبقاش هذاك الفراغ ديال الوسط. وغادي ندير هنا واحد شويه ديال الجزر، غير واحد شويه ديال هنا باش نذوقو.
اذا لو كغاتان ديالنا لو هاشي بامونتي كيجي بهذا الشكل هذا. اذا دابا غادي ندخلو الفرن، راه كلشي طايب كلشي سخون، غير باش يعاود يشد شويه راسو واحد قسم حتى قسمين. اذا الفران درتو سخون 200 درجه حتى 220 درجه ماشي مشكل. كدو ليه البال من طبيعه الحال، وان شاء الله نصوبوا الطبيله وشا هي طيبه، ونتلاقاو ان شاء الله مع تقديم نهائي. مشاهدي الكرام، هذه هي النتيجه النهائيه ديال الكغاتان ديالنا لو هاشي بامونتي. كتجي بهذا الشكل هذا، كيجي زوين. انا كنحيدو هذاك لو تور ديال هذاك لو مول من طبيعه الحال، وتنقسموها. كتجي بحال شي حلوه، كنقسموها كما بغينا نقسموها. كتجي غزاله وزوينه بهذا الشكل هذا. اذا هوب، اذا كتجي بهذا الشكل هذا، كنديروا لي مورسو بهذا الشكل هذا كما بغينا. اذا نتمنى ان شاء الله الوصفه ديال اليوم تعجبكم، وإلا عجبتكم ما تنساونيش من لايك ومن الاشتراك في القناه اللي ما كنتوش مشتركين. وسلام الله عليكم، والى فرصه قادمه ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.